الحقيقة عجبتني انا ال CAB برشا، واقفة مليح كانت. سفيان il a choisi de انا اختار في بداية المباراة de presser على ياسين وعلى توغاي باش ما نخرجوش الكره من الاول. لقينا احنا la solution de rechange heureusement après 15 20 minutes، وخرنا شوية معناها في تخريج الكره، surtout نخرجوها بثلاثه. مالك المهري وخر معاه في تخريج الكره وخرجنا اكثر les deux arrières latéraux نتاعنا، à savoir رائد بوشنيبه وبن حميده. ما باش نقول l'état du terrain قلقتنا شوية خاطر مبلوله برشا، الكره ما كانتش تمشي فيسع بالقدا، mais لقينا les repères نتاعنا الحمد لله. Le plus important انه la qualification، on a dominé le match من الاول الاول. heureusement معناها صدقي était là، نحى بينالتي اللي كانت تنجم ترجع في ال CAB. الماتش كان ينجم يوفى 1-1 كيما كان ينجم يوفى 4-1، خاطر ضيعنا 3 buts معناها ساهلين برشا، ça aurait pu basculer منا ولا منا، mais الحمد لله يا ربي ربحنا، تعدينا demi-finale. توا ماتش مستير، نخمم في ماتش مستير نهار الاحد، خاطر on n'a pas le temps باش نقعدوا نخمم في الماتشات اللي تعداو. Merci coach. تفضل هادي. coach، مرحبا بك، سي مبروك الانتصار. عايش ولدي. سؤال مباشرة من سبورت بلس من وليد، قال لك علاش تعتمد برشا على صدق وليد في الكوفرات، يعني في المخالفات؟ خاطر c'est وليد، خاطر c'est معناها صابر، c'est l'un des meilleurs tireurs de balles arrêtées، معناها ساقو باهية برشا. طبعا الاختيار هذا جاء بعد عندنا مده مع l'Espérance، شفتوا اللي هو اكثر واحد معناها la qualité de centre نتاعو اللي تساعد معناها les joueurs de tête نتاعنا وتكون ديما معناها في ظهر les défenseurs و bien liftée. C'est pour ça معناها en plus on manque de gauchers. كي كان دقدوق موجود كنا نعملوا دقدوق en alternance بين دقدوق وبين صابر، ساعة ساعة en alternance بين صابر وبين البدري، mais vu la forme اللي تعدى بها صابر تو، il est en forme، نحب نخليه هو معناها يضرب les balles arrêtées خاطر c'est un bon tireur. على شكون؟ انت تو معناها ال déclaration تاعي علاش خليت ويل للمصلين؟ علاش ما كملتش الذين هم عن صلاتهم ساهون؟ علاش خديت الشطر برك نتاع الصورة؟ صحيت، معناها انا moi j'ai pas dit que نحب الاهلي ولا نحب شبيبة القبايل على خاطر معناها sur technique. انا عندي trois matchs، نخمم في الراحة نتاع الملاعبيه نتاعي، ما نحبش نعمل déplacement كبير برشا لتنزانيا. انا ça va me faire معناها 6 heures ولا 7 heures de vol باش ترجع من غدوه، تخلط كان غدوه في الليل 24 heures تلعب ماتش، عندك match de championnat. هذا اللي نخمم فيه انا، فهمت؟ انا لست مسؤول على ما تفهمه، انا مسؤول على ما اقول ولست مسؤول انا شنو انت كيفاش تحب تفسر. مش انت، نحكي معز ونحكي en général، معناها مانيش مسؤول على العباد تفهم. كل واحد معناها يحب يحط لك ال titre اللي يحب هو ويحب معناها كي انت par exemple نبيل معلول يختار الاهلي، يحب الناس الكل تحل، هي نحبوا نحلوا ونعملوا الفيوات هذيك هي. ما قلتش انا الاهلي خاطر التكنيك، الاهلي c'est l'une des meilleures équipes d'Afrique، ما ثماش كلام، من احسن الفرق اللي موجودة في افريقيا. mais انا pour deux raisons، اولا اكثر équipe نعرفها في اللي باش نلعبوا لهم بين سبده وبين شبيبة القبائل هي الاهلي، خاطر ديما نتفرج في الدوري المصري ونتفرج في الاهلي وحافظ الاهلي، معناها نختار انا انسان نعرفه حافظه خير من انسان ما نعرفوش برشا que je vais découvrir، كيما سيمبا par exemple. Bon، شبيبة القبائل plus ou moins، mais سيمبا je vais découvrir كان احنا معاه، فهمت؟ ما قلتش انا، قلت راهو ماذا بيا هذا pour des raisons surtout نتاع déplacement باش انا لعبتي تبدا ترتاح، تبدا مرتاح. Bien sûr la priorité بالنسبة لي انا c'est شبيبة القبائل، ساعة فوق ساعة ماشي وساعة جاي نكونوا مرتاحين، من بعد en deuxième lieu تجي الاهلي خاطر اقرب 3 heures de vol من بعد، لكن هذا question خاطر اخر واحدة ونذكرها هي معز il a une contracture، شد عضلي اللي انت non seulement ما عندكش حق تحضر وتزيد تقلقنا في conférence de presse، مدرب مساعد ما عندكش حق تحضر. جانا بها من l'équipe nationale، صارت له la veille نتاع الماتش تاع تونس وليبيا، contracture جانا بها. قلقته برشا qui nécessite توا 10 jours de repos. ان شاء الله نتمناو باش يكون حاضر ماتش باجا، نتمناو باش يكون حاضر ماتش باجا. Il va pas être là في ماتش مستير، il va pas être là match demi-finale. On espère bien معناها ماتش باجا يكون موجود معناها. mais الحمد لله صدقي ماهوش مقصر، عمل مباراة كبيرة اليوم، نحى بينالتي، كان حاضر. الحمد لله عندنا deux gardiens اللي تنجم تتهنى بهم. التالي بالنسبة للرزنامة، tout ce que je peux dire, c'est que حسب رأيي أنا الشخصي، نرجع ونقول إن شاء الله ما يتغشوش عليا، أنه باش تتغير غصبا عنا. مش توا نحكي لك، مش توا، خاطر فما des ماتشوات محطوطين. وقت اللي ال CSS كانت تترشح، ان شاء الله نتمنى لها تترشح للدور القادم، ومستير تترشح للدور القادم، محطوطين ماتشوات وال CSS تلعب ومستير تلعب. الروزنامه نتاع الاتحاد العربي لكرة القدم عاطي trois dates باش تلعب فيهم انت les matchs، عاد 5 6، 5 6 مي و 28 29 مي و 5 6 جوان، هذوكم فيهم championnat احنا حاطين فيهم. bon، هي راي معناها الناس اللي تعمل في الروزنامه مشكورين في هذا اجتهاد، لكن هو يحط لك au cas où من بعد اذا كان صار ترشح، كيما توا par exemple ال finale نتاع ال Champions League باش تصير في، نعرفوا انه finale ال Champions League سنة خرج قرار ça y est رجعت aller-retour ومحطوطه في ال première semaine نتاع ال mois de juin. première semaine نتاع ال mois de juin شنو معناها؟ 2 3 و 8 9، هذيك فيها زاد في الروزنامه 3 ماتش. معناها اذا l'Espérance باذن الله وصلت لل finale Champions League ما ثلاثة ماتش، donc ça va être décalé. Foot 24 تحت، لا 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 يطيح. فما سؤال اخر ثالث نسيته. سامحني، القوس يعني من الربع النهائي؟ لا، انا je pense que الجامعة وال ligue قاعدين يمشيو étape par étape، étape par étape. يقول لك نشوف l'Espérance وين باش توصل، تشوف مستير وين باش توصل. l'Espérance في ال Champions League، مستير في الكاف، مستير في ال Coupe arabe، CSS في ال Coupe arabe، فهمت؟ هو يعطيك هيك لمحه générale حتى. لا، بالعكس بالعكس. علاش مش من الاول نظموها الحكاية؟ ما تنجمش. الفرق الكل توصل ابعد دور. وكي ما توصلش ما تنجمش. plan A، plan B، plan C. OK، يعطيك قداش باش يعملوا؟ نتصور انت احنا رانا مخسورين، راهو اللي صار السنة معناها c'est exceptionnel، راهو باش تعمل رزنامه وتنجم تكمل championnat انت c'est difficile، راهو c'est très difficile، فهمت؟ ستاد c'est une bonne équipe، لعبنا لها معناها le seul match نتاعنا je pense نادر اللي خسرناه في الفترة الاولى هو كان مع ستاد. bon، on méritait pas de perdre خاطر ماركينا بونتو كلكم تتذكروه، قال معناها تنحنا. mais c'est une bonne équipe، équipe qui est très bien en place، très athlétique. عندهم l'un des meilleurs attaquants اللي موجودين في تونس توا، هيثم الجويني، qui monte en puissance، تبارك الله عليه. donc احنا on doit être avertis، on prépare bien notre match، c'est un match de coupe à gagner، à gagner ان شاء الله باذن الله. شكرا. Merci coach. Des questions؟